أعلن باريس سان جيرمان بطل الدوري الفرنسي شرطة اليوم الأحد تعاقده مع المدافع الدولي الفرنسي لوكاس هرنانديز من بايرن مونخ الألماني بعقد حتى 2028. وجاء في بيان النادي الباريسي على موقعه الرسمي أن الدولي الفرنسي وقع على عقد لمدة 5 سنوات. لم يكشف فريق العاصمة الفرنسية عن قيمة الصفقة، لكن تقارير إعلامية أشارت إلى أنها بلغت بين 45 و 50 مليون يورو. ونقل النادي عن اللاعب الذي يلعب كظهير أيسر أو قلب دفاع قوله: متحمس جدا، انتظرت مطولا للانضمام إلى سان جيرمان وحصل ذلك أخيرا. إنه يوم مميز بالنسبة لي وسعيد بوجودي هنا. وبات بطل العالم 2018 خامس صفقة للنادي هذا الصيف في تشكيلة المدرب الجديد الإسباني لويس إنريكي الذي خلف كريستوف غاتي. يرغب نادي غلطة سراي التركي استقطاب الدولي المغربي حكيم زياش، مستغلا رغبة نجم الأسود في الرحيل خلال الميركاتو الصيفي الحالي. وذكرت صحيفة صباح التركية أن غلطة سراي يريد انتداب زياش على سبيل الإعارة، مع وجود بند في العقد يعطي للنادي أحقية الشراء بعد مرور موسم وحيد. وأضافت الصحيفة ذاتها أن نائب رئيس الفريق إردون تيمور سافر إلى العاصمة الإنجليزية لندن، وذلك من أجل الاجتماع بمسؤولي نادي تشيلسي. وكان زياش قريبا من الانتقال إلى صفوف النصر السعودي خلال الأسبوع الماضي، لكن حسب بعض التقارير الإعلامية أكدت أن الصفقة فشلت بسبب الفشل في اجتياز الفحص الطبي، قبل أن يقوم اللاعب المغربي بنفي ذلك عبر صورة نشرها في حسابها الرسمي على منصة انستغرام. جدير بالذكر أن نجم المنتخب الوطني يسعى للخروج من النادي اللندني، وذلك بسبب موافقة إدارة نادي تشيلسي على رحيل اللاعب خلال نافذة الانتقالات الحالية. توصلت إدارة نادي الوحدة السعودي إلى اتفاق مع الدولي المغربي جواد وليامت لاعب فريق بلد الوليد الإسباني لضمه خلال مرحلة الانتقالات الصيفية الجارية. وأوضحت صحيفة الرياضية السعودية أن الياميق سيكلف خزائن فريق الوحدة 1.2 مليون يورو لشراء عقده، فيما سيحصل على مبلغ 2.5 مليون يورو على عام واحد. وشددت الصحيفة السعودية على أن إدارة الوحدة بدأت في تسريع خطواتها لسد احتياجات الفريق قبل بداية الموسم، ومن أجل لحاق المدرب للفريق في تحضيراته للمنافسات الجديدة مع الوصول إلى أول أيام الفحوص الطبية. من المنتظر أن توقع إدارة النادي الأحمر مع اليوناني جورجيوس أدونيس لقيادة الفريق الأول لكرة القدم في موسم 2023 إلى 2024، إذ وقع اختيار الإدارة على اليوناني لقربه من أجواء الدوري السعودي والفريق الوحدوي الذي أشرف عليه 2021 وخاضها تجارب عدة بينها قيادة الهلال والفتح. تجدر الإشارة إلى أن الياميق كان قد أسهم في وصول المنتخب المغربي إلى نصف نهائي كأس العالم قطر 2022.